ختيارة اني ما إلي حدا هون، والله ما إلي حدا. انت ختيارة؟ صبية انت، شو ختيارة؟ محمد الختيار. محمد. ايه انت منك ختيارة، صبية. صبية والله ما إلي حدا بالحي هون يا الرب المتعلم. خلص مصدقك، انا مصدقك. اعطونا مثل ما اعطيتهم لها. لحظة لحظة حجي، بدنا نحذرك حزيرة، إذا حزرتيها وفتينا بتربحي، ما حزرتيها ما بتربحي، بيكون يعني الطابة بملعبك. يا عيني عليك. okay؟ شو هي؟ الحزيرة بتقول الرز على الدجاج. والله أول مرة بسمع الرز على الدجاج، بنحط الرز على الدجاج احنا. ايه شو بحطوا له؟ بحطوا له لحمة أو ما بحطوا له؟ لا. الرز على الدجاج ما بحطوا له لحمة؟ بلا يا حجي، بحطوا له لحمة مفرومة. لا. الرز على الدجاج لحاله. يعني بحطوا الرز والدجاج على الوجه ولا الدجاج من تحت؟ لا الدجاج على الوجه. الدجاج على الوجه؟ طب ربحتي معنا يا حجي، زقفي لنا. الله يرضى عليك حبيبتي انت. الله يرضى عليك يعني. تفضلي هول الك لانك ربحتي. طيب. بدك شيء؟ قولي لنا bye. صبية انت شو؟ يلا bye. الله ختيارة، الله يخلي لك امك، اذا امك طيبة. ايه طيبة. واذا ميتة الله يرحم جدودك. لا طيبة، امبارح والله عملت لها هيك ودقتها بتعقد نيال بيي. يلا bye bye. Bye. حجي صباح الخير، كيف صحتك؟ الحمد لله. الله يخليكي، نحن وين هون؟ نظر الله ونظركم، انا هياني لحالي. نعم؟ ناقصنا حمام بس. ناقصك حمام، بدك تحممي يعني؟ بدي اتحمم، بدي اعمل حمام هون. لحظة لحظة حجي، نحن وين؟ شو اسم المنطقة؟ شو اسمها؟ ضرورة، ما هي الشيخ تبع المنطقة معاكم. طيب نحن بدنا نسألك. اسألي يا روحي. الرز بحليب. ايه. شو بحطوا لها؟ شو هالابتسامة الحلوة هيدي زيحة؟ هي حبتني الي ما حبتك على فكرة، مضايقة منك. حبيت الكل انا. حبيبتي الرز بحليب. ايه. يعني مثلا شو بحطوا لها؟ شو بدي يحطوا لها؟ سكر ومظاهر وهاي اشياء. شكرا لك، اخذنا منك معلومة نحن وربحتي معنا، زقفوا لها. ان شاء الله ان شاء الله، يلا الله ييسر امورك. حبيبتي انت. تفضلي هون لحضرتك. الله ييسر امورك. يلا بدك شيء يا حجة؟ سلامة عمرك. Bye bye. الله Bye. معك يا روحي. شوف حجي صباح الخير. كيف صحتك؟ الحمد لله، كيفك انت؟ من وين حضرتك؟ من الجنوب. من الجنوب، يا اهلا وسهلا فيكي. حضرتك. تحية للجنوب، لأهل الجنوب. بدنا نسألك سؤال نحن. تفضل. إذا يعني كيلو الرز خلص okay okay okay. يلا. بركي بتعرف هي. لا يلا. ما حتعرف؟ طيب السيارة كم دولاب في بقلبها؟ أربعة. كم في؟ أربعة أكيد؟ واحد spare. بعد ما منيحة تربحي معنا زقفة ونقول لك مبروك. لا تربح، ربحت ربحها. تربحي؟ لحظة. شو بدنا ربحنا؟ يسلم. قولي لنا bye. Bye. يلا. هاي مرة كبيرة. وين شفت وحدة؟ لا كمشناها. صباح الخير. كيفك؟ الحمد لله. كيف صحتك؟ بخير. يطول عمرك. خليك حبيبتي. يا روحي انت. انت محمد هلا ما طقتيه مضايقة منه، زيح شوي. مضايقة منك يا خيي. مضايقة مني؟ تعال اخوي. شو؟ دخيلك يا الله. النعم بيضربوني هون، ما بقى حدا هون. ما حدا وباتي بياخذوها وبدافعوا عني وبيسووا عني وبروح عندهم. عم بيساعدوكي يعني. اخذ المي سعادة، المي لازم. ايه. ايه. بتأذيني هون. طيب. ايه انا الحق. انا بدي اسالك سؤال وبتربحي معنا. إيه؟ شو رايك؟ ايه بخير. مين احلى، انا او محمد؟ كلكم مناح والله، مناح. كلنا مناح، زقفونا. يلا ربحتي معنا. ايه وحياة القرآن. حبيبتي انت. بعتوا لي مصروف ولا مصاري. طيب وين مصروف؟ ولك الحق. ها. لا لا حبيبتي، حبيبتي لا خلص. حتى مدافعة انا. يلا بدك شيء؟ ايه قولي لنا bye. و bye يسال عليك يا bye يا حبيبتي، bye. يلا صورني صورني. بلش هي، تعال نشوف هون. وين بدك تدق طوله؟ بس انا بدوس انت. مرحبا، كيفك؟ انا جارك، عندك لشوري المراعي؟ لا عم نمزح معك، نحن حزوره ومعلومه برنامج. تفضل لعنا. كيف صحتك؟ من وين حضرتك؟ من مصر. من مصر؟ يا حبيب قلبي. يا حبيب قلبي، اكيد انا بقول لك انت من وين وبتربحني اذا انا حزرت. من المنصورة؟ بشرفك من المنصورة؟ هات هات شو شو هتحزره؟ طيب نحذرك. شو اشهر اكله بمصر اذا انت من مصر؟ الكشري. هيدي بسمع فيها الكشري انا، شو بحطوا لها؟ عدس ورز ومعكرونه وحار، شو بدك كمان بحطوا لها. شكرا على المعلومة وبتربح معنا. كم ولد عندك؟ عندي ثلاثة. ايه الله يخلي لك هن يا حبيبي. هاي عشان الثلاثة، تفضل. بدك شيء؟ bye bye، تحية لمصر، مصر ام الدنيا. يلا bye. طب شو رايك انت تحذر؟ شو بيحذر؟ ما بعرف شو بيطلع معه، انا والله ما برتجلهم يعني انا. بركي ساعدني. سكت. ضلك ده. مرحبا. مرحبا. كيفك؟ كيف صحتك يا حجة؟ طب قربل عنا، نحن برنامج حزورة ومعلومة، بدنا نسألك سؤال، إذا بتربحي بتحزري بتربحي، ما بتحزري ما بتربحي. شو هذا؟ بدنا نسألك، شو بدنا نسألك؟ في شيء أبيض. أعطيني ثلاث أشياء مدورين موجودين بالبيت. مدورين؟ يعني كهربائية؟ حيلا اللي بدك إياه، ثلاث أشياء في هد الباب هيك، ثلاث أشياء مدورة عايشين. حضرتك من وين؟ ساعة فلسطينية. فلسطينية من وين؟ من كابري. ايه على راسي. ثلاث أشياء موجودين بالبيت هن مدورين. في ساعات. مزبوط، وحدة. ايه. ايه، بعد شغلتين. جاط. جاط صح، بعد شغلة. في صحن هيك. صحن، خلص ربحتي. تمام تمام. كم واحد انتم بالبيت؟ والله انا ارملة وحدة لحالي. ارملة وحدة لحالك. تفضل يا حجي. حبيبتي يلا قولي لنا bye. ثاني اللي وراه، ثاني اللي وراه. هات لشوف، ما تفتح يا اخي ما ده. سي علي. قال تفضل. تفضل. ام علي. يا رب عيط للشباب هون. مرحبا. وينك؟ تفضلي شوي من بعد امرك. كيفك؟ تفضلي تفضلي، نحن هيك من برا، من هون من بيروت، نحن بس بدنا نسألك سؤال، قالوا لنا انت بتعرفي. كيف صحتك؟ اولادك اسم الله؟ لا عندي بس هيدا. ايه بدي اسألك، نحن حزور قربي لهون. خايفانة منك يا خي، شكلك بخوف، ظهر لبرا، ظهر لبرا. لا الله يسلمك. السيارة كم دولاب إلها؟ 4. لا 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 لحظة، والله العظيم لا، والله لا. السيارة كم دولاب فيها؟ 5. هلا ربحت. لا لأنه في spare ورا. تربحي معنا. منيح ربحتي. ها تفضلي. شكرا لك. قولي لنا bye. ليك بدي وسوسك شيء، تفضلي بس. طابخة شيء؟ مبروك مبروك. امشي يا عمي. خليك هيك انت، خليك هيك. ليه واقفة هون هيك لحالها؟ صباح الخير يا حجة، كيفك؟ ليه واقفة هون عم تشمسي؟ لا أنا ما بقدر أمشي، يعني شيء خفيف بمشي. ساندي عم تريحي. ايه الله يعطيك العافية، شو إجريك بيجعوك؟ ايه. سلامة قلبك، من وين حضرتك؟ مع جلطة. أنا فلسطينية. فلسطينية؟ من وين من فلسطين؟ من الكابري. من الكابري، أهلا وسهلا فيكي. نحن هون هذا اسمه مخيم زاروت، صح هيك؟ طب نحن بدنا ناخذ منك معلومة، يعني بندل العالم على شغلة وبتربحي معنا. إن شاء الله. okay؟ طيب الرز على الدجاج بحطوا لها لحمة أو ما بحطوا لها لحمة؟ في ناس بحطوا لها لحمة، في ناس ما بحطوا. شو أشهر أكلة فلسطينية؟ هات لنشوف إذا أنت من الكابري. أشهر المغربية. المغربية أشهر أكلة فلسطينية؟ إيه. ليه مرتي ما بتعملها؟ بعطيك رقمها تحكيها أو شيء. ربحت هلا. ربحتي معنا، يلا. تفضل يا حبيبتي. يلا bye bye. هلا بيت. مرحبا. هو يا بيت يا زروبة. لا مش بيت. بلا. مرحبا، كيفك؟ منيحة؟ نحن من برات المخيم، حزورة، بدنا نحذرك وتربحي، بدك؟ تفضلي عنا، نحن بدنا نتفضل، ما تفضلي. نسألك سؤال، حضرتك من وين؟ من سوريا. من وين من سوريا؟ من حلب، شمالي حلب. انا بحب الحكي الحلبي كثير. هذا اللي بقول لك يا ابوشني حارتك وتش وقفا، صح الجملة؟ صح؟ السيارة كم دولاب إلها؟ ايه لا هيدا عم يعرفوها، لازم غير الحزام. شو دخلنا؟ ربحها. بنتك اسم الله كم ولد عندك؟ 5. 5 اولاد ما شاء الله. جوزك وين؟ متوفي. متوفي. ايه الله يرحمه يا حبيبتي. انت ربحتي معنا. تفضلي. يلا قولي لنا bye bye.